السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين أينما كنتم وحيثما وجدتم داخل وخارج الوطن. فيديو جديد خوتي راح نحكيو فيه أو نشوفوا معاناة توانسة مع الأفارقة غير الشرعيين داخل التراب التونسي. شوفوا كيف يتعامل الأمن التونسي مع التونسيين الأصليين والسكان الشرعيين للبلاد. شوفوا الشكاوى تاعهم إلى أين بلغ، يعني التعديات والتجاوزات تاع الأفارقة السود على التوانسة. شوفوا خوتي الفيديو ونحكموا عليه. اسمع مليح. قلنا حد شيء. انا واحدة من الناس ما نحبهمش، نزكيهم ونحسنهم وما نحبهمش. انا راني ما نحبهمش، لا عنصرية ولا داخلية ولا خارجية، انا ما نحبهمش. انا حومه كاملة كلها تودرت، الاولاد كلها مشات للحبس في جرة السويدي. يمشي يشكي volet rouge blanc، volet rouge blanc. الملفت للانتباه التوسع متاعهم في فترة وجيزة. سمعتو خوتي، قالوا لكم يروحوا يديروا اي مشكل في الحومه، كي يتكلموا معاهم ناس الحومه ولا يديروا معاهم مناوشه يروحوا يشكيو بهم، alors que au lieu باش يجي الامن التونسي يدافع على التونسيين ويدافع على المواطنين التونسيين، يروح يدافع على الافارقة غير الشرعيين ويدي توانسة للحبس. وسمع قالت لك التوسع تاعهم غير منطقي، طريقه التوسع تاعهم في تونس غير منطقية. من المسؤول؟ تحس فما يد مسؤولة وراء تزايدهم اليومي في المجتمع التونسي. رانا ماهوش ميز عنصري، راهو التواجد نتاعهم يهدد امن البلاد. لا خلونا اخدم، لا خلونا حد شيء. تحب نعطيك كلمة الحق؟ علاش تو معناها في الحوم الكل ينتروا فيهم ويعملوا لهم؟ علاش؟ خاطر هما عندهم الروات، عندهم الدنيا الكل. شفتو خاوتي علاش ما يديروا لهم والو؟ خاطركش عندهم l'euro وراهم يشريو في النيف تاع الامن التونسي contre التوانسة. راهم يضربوا في الامن التونسي او يشريو في ذمه الامن التونسي بالفلوس، بالفلوس. اسمع. عصابات راهم، حروق، امور كل شيء. في بالك انت شنو؟ حتى امور حروق رياس راهم في بعضهم، حتى التونسي راهم يخرج بيهم. انت تدخل الدار هذه، ابسط حاجة، اي دار نتاع وصفه تدخل لها ما تخرج منها 10 12 مليون، تاخذ اللي تحب. كثروا بصراحة، ولاو يعملوا في المشاكل، يعملوا في العرك، يعملوا ولاو طرشي تعمل مشكلة مع واحد. المسيطرين تعرفشي عندهم حانوت متاع حجام لهنا، كل انواع السحر، كل انواع المخالفات، كل يعملوها راه. قلنا لكم خوتي، قلنا لكم اينما حلوا او ارتحلوا يجيبوا معهم الفساد والوسخ ويجيبوا معهم السحر والشعوذة ويدمروا المجتمعات. الهدف تاعهم هو تهويد وتمسيح المناطق اللي يدخلوا فيها. مسح الديانة الاسلامية هو المخطط تاع هذا الكيان اللي حابين يدمروا به المناطق الاسلامية العربية في شمال افريقيا. مخطط صهيوني خوتي، ماسوني، هذا مخطط ماسوني بدات فيه المنظمة تاع l'afrontisme هذيك اللي تنشط في امريكا في سبعينيات القرن الماضي، وراهم يطبقوا فيه الان. وال problème راهو باين والحل تاعو راهو باين. نطلب من كل جزائري ولا كل تونسي ولا كل مروكي انه ما يكريش دارو للافارقه غير الشرعيين، لانه طريقه الكراء تاعك اللي راح تكريلو بها راح تدمر لك حياتك وراح تدمر لك بيتك وراح تدمر لك مستقبل ولادك. ما يخفاش عليكم كاين فيديوهات منتشرة لأفارقة تعداو على عائلة كاملة في تونس وقتلوها، قتلوها خوتي. علاش؟ لانهم ما حبوهمش كي كانوا يسكروا تم، ما حبوش كي كانوا يديروا حاشاكم في الخماج والدعاره والاعمال اللي ما تمتش وما تمثلش المجتمعات المسلمة، alors que شراوها لهم الافارقة هادو وقتلوا الام والاب قدام وليدهم ولا بنتهم. الى اين بهذه؟ ما تكريش يا خويا، ما تكريش دارك الواحد افريقي ما عندوش les papiers، حتى ولو كان تكريلو ولا كان بالك اضطريت باش تكريلو، دير معاه خويا un contrat، دير معاه un contrat، tel jour يدخل tel jour يخرج، tel jour يخلص tel jour يخلص، السلام عليكم. هذه هي. ما تكريش اصلا، لا تكريش دارك اخويا. يكونوا زوج عباد كارين عندك حتى تلقى 30 40 50 قبيلة راهي في دارك، تلقى فيها F2 F3، تلقى فيها 50 60 africains illégal، les africains illégaux خاوتي، ما عندهم حتى وثيقة تاع الثبوتيه ولا وثيقة تاع السكن ولا الاقامة داخل الوطن. او ال problème خوتي، problème انه الناس راهي تجري مور الفلوس، راهي تجري مور الدراهم، راهي تجري مور المادة. خمم على دارك وعلى عرضك وعلى مستقبل ولادك. والحديث قياس خوتي، شو واحد ما يقول لكم باللي رانا نكذبوا ولا نفتريو، هم التوانسة هم اللي راهم يحكوا. المهن دخلوا جميع البيوت على اساس nursing، تشد لك صغير او تطبخ او تنظف. كيفاش يا توانسة تسمحوا بهذا؟ سامحني في كلمة باش قلت لك entre guillemets، يا اخي انت سكرت المخور التونسي وحلل لي المخور بالوصفين.